اريدك على الاقل لا تصير عاقول. اي. ما اطمع واريد تصير ورده. واذا ما الك نيه تصير عصفور، ليش على الغصن جفك تمده؟ واذا كل ليلة كنت تقول سهران، جا المن لعد هاي المخدة؟ ها، ونسيت اقول لك عن فرد شي خبرتك بالمشاعر مستجده. عليك من اقترب واتصافح وياك من باب التجاذب والمودة، بابك وافتهمنا تسده معذور على خدك، عليش مخلي برده؟ الله. وشنو موضوع بابك كنا الاعراف لا تقبل تفتحه ولا تسده؟ قلت لك راح اروح، قلت لي ما تروح، قلت لك راح اجي لك، قلت لي ما اريد، قلت لك شوقي طافح، قلت لي ما يصير، قلت لك يعني اقلل، قلت لي لا زيد. الله. قلت لك راح اروح، قلت لي ما تروح، قلت لك راح اجي لك، قلت لي ما اريد، قلت لك شوقي طافح، قلت لي ما يصير، قلت لك يعني اقلل، قلت لي لا زيد، قلت لك شنو قصدك، قلت لي لا هيك، قلت لك شنو يعني، قلت لي لا تعيد، قلت لك رايد افهم، قلت لي ممنوع، قلت لك زين وهسه، قلت لي شو تريد، قلت لك ارد اصيدك، قلت لي وشلون، قلت لك شبكة جايب، قلت لي ما تصيد، اجي لك اجيك ومدري شمك انكتل بيك، شايل ورده بيد وخنجر بايد. اجي لك ترجع، انزل تصعد صعود، واتحمل واقول بلكن تهيد، وانزل لك واعرفك سله، بس هيك انا متحلي باخلاق العناقيد، وكذب الساعة لما تخلف وياي رغم مكروه طبعك بالمواعيد. واكو عندي سؤال بداخلي يدور، هذن شنه عيونك لو مصايد؟ شنو معناها كل ما اقبل عليك احس بروحي جندي وانت تجنيد؟ انا ايش جابني على سوالف الشوق؟ الحب بهذل لابن الاجاويد. الله. صارت شمس، انا ايش جابني على سوالف الشوق؟ الحب بهذل لابن الاجاويد، صارت كم سنة للدنيا من جيت على وجهي ايش جابهن ذن التجاعيد؟ الله. بعدني بمرحلة هزت الكواريك، انا والورده من نفس المواليد. الله. الله عليك. الله.